Hello hello les amis, j'espère que vous allez bien, j'espère que أموركم بخير صحة لاباس. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo sur ma chaîne ويد سميحة. معكم سميحة et je suis très heureuse de vous retrouver dans cette vidéo اللي غادي تكون part 2 على أنتيغون. ديجا كنت حطيت لكم part 1 واللي كنت لخصت لكم فيها القصة كاملة، هدرت لكم على الميت دوديب، هدرت لكم على البحثنا عند لاسين 8. دابا غادي نكملوا لي ريزومي ديال لي سين، بقاو معايا. الوغ شفنا في لاسين 8 انهم الخوا كاع غداو انتيغون لحقاش حصلوها انها كتحاول تدفن خوها. في لاسين 9 غادي يكونوا فيها انتيغون كريون لي تخوا غارد و لو باج. في هاد لاسين واحد من هادوك لي غارد قال كريون انهم راه شافوا انتيغون كتحاول تدفن الكادافر ديال خوها، الجثه ديال خوها بولينيس، وكريون بدا كيحاول يفهم من انتيغون شنو واقع، وكيحاول انها تشرح ليه علاش انها كتحاول تدفن خوها اكسيتيرا. ايه هي بقات ساكته ما عطاتو حتى شي تفسير. الوغ لا سين 10 كتجمع انتر كريون انتيغون. في هاد لا سين الكريون كيحاول انه يقتل لي تخوا غارد، مي قال انتيغون كال دوا سو تير، سيتادير خاصها تهدن. وحاول انه يقنعها باش تزوج به وغادي يعيشوا في سعاده. وكيقول ليها او ميم طون الحقيقه ديال باباها وديال خوتها، باش يقول ليها كوم كوا راه ما كيستحقوش هاد التضحيات كاملين اللي درتي على قبلهم، وبانك باغا تفني بولينيس، وبلا راه بجوجهم ما كانوش بجوجهم كانوا باغيين يغدروا باباك، وبلا حتى واحد فيهم ما كيستحق التضحيات اللي كديري على ودو. الوغ لا سين 11 لا سين اللي كتجمع انتيغون سا سور إسمان اي سون فيونسي كريون. في هاد لا سين غادي تجي إسمان وغادي تقرر انها تدفن لينيس مع انتيغون، وانها تشارك معاها نفس المصير الموت. دونك من بعد كريون غادي يعيط على لي كارت باش يديو انتيغون، وإسمان غادي يتبعها في لا سين 12 اللي كتجمع انتيغون كريون إسمان ولي 3 كارت. Alors, après في la scène 13 غادي يكون فيها كريون و لو كور، و لو كور كيهضر و لا كونسيونس ديال كريون هي اللي خدامه، يعني كيبين لينا انه الوعي ديال كريون اي ماتيرياليزي بار لو كور، وكيقول ليه تو دوا سوفي انتيغون، يعني خاصك تعتقها. Alors في لا سين 14 لا سين اللي غادا تجمع ايمون كريون و لو كور. ايمون غادي يحاول انه يطلب سون بابا كريون باسكو هو لو روا باش يعتق انتيغون، مي كريون بيلي انه ما كاين حتى شي حاجه اللي يقدر يديرها، وكو انتيغون تحدد المصير ديالها. في لا سين 15 لا سين اللي غتجمع ما بين كريون و لو كور، غير باش نشرح لكم لو كور كيكون بحال هذاك الضمير اللي كيهضر. دونك هنايا مع كريون بقى كي روبروشيه، كيقول ليه كيلومو، كيقول ليه علاش تو بليسي ايمون، علاش جرحتيه، علاش. وهو كيحاول يهضر مع راسو، كيقول انا راه ما نقدر ندير ليه والو. دونك بتصوروا بحال شي انسان كيهضر مع راسو، يعني واخا كنقولوا كاين لو كور كاين هذا، مي غير كتجسد في شخصيه ديال الوعي، يعني الضمير ديال الانسان اي صافي. Alors, في لا سين 16 هاد لا سين اللي غتجمع كريون لو كور انتيغون اي لي غارد. في هاد لا سين غادي تجي بزاف ديال لا فول، يعني بزاف ديال لي زابيتون غادي يهجموا على لو بالي، ومن بعد كريون غادي يعطي الاوامر ديالو لي غارد انهم يديو انتيغون. اي ابخي في لا سين 17 في هاد لا سين اللي غتكون انتيغون فاس فاس لو غارد. انتيغون بينها وبينو كتسولو كيفاش انها غادي تموت، كتسولو كيفاش كيقتلو اكسيتيرا. لو غارد حاول انه ما يجاوبهاش وما يعطيهاش دي ريبونس، وبقى كيهضر ليها غير على لي كونديسيون دو غارد ديالو، شنو كيدير، المشاكل اللي كيلقى اكسيتيرا. وفي الاخير طلبت منه انه يكتب رساله على ودها، وفي هذه الرسالة بغات تبين على أنها واعية بالقرار اللي خدات اللي هو الموت ديالها، وبأنها الموت ديالها ماشي شي حاجة اللي خاصها تعذب الناس الآخرين، وبأنها كتعتذر على أي واحد سببت ليه المعاناة. وصلنا لاسين 18. في هاد لاسين غادي يدخل لو كور وغادي انونسي كو صافي سي فيني، سيتادير انتيغون غادا تموت، ومازال لو تور ديال الاخرين، سيتادير الدور جاي عليهم حتى هما. الوغ في لاسين 19 هاد لاسين اللي غادي يكون فيها لو كور لو ميساجير، هاد لاسين هي اللي غادي تانونسي فيها، يتانونسا فيها لا مور ديال انتيغون، لا مور دون مانيير اوفيسيال، اي لو سويسيد ديال ايمون.
تا ايمون غادي ينتحر، غادي يخشي في الكرش ديالو ايبي سيتادير سهم. وبهكا غادي تكون انتيغون و ايمون ماتوا في هاد لا سين. لا سين 20 في هاد لا سين غادي يكون فيها لو كور لو باج كريون. في هاد لا سين اوريديس حتى هي غادي تموت، ذبحت راسها. لو غوا غادي يتلقى الخبر بواحد الطريقه il s'est détruit c'est-à-dire تدمر. مي قال جو سوي لو روا، je dois continuer mon travail خصني نكمل. et la dernière scène اللي هي لا سين 21 اللي غيكون فيها غير لو كور واللي غادي يعلق فيها على كاع هذوك الاحداث اللي وقعوا واللي كان اكزاكتومون متوقعها، وهضر على النهايه ديال القصه، وبقاو غير لي غارد اللي كيهضروا على لي فيوتوريتي ديالهم. اي كوم سا لي زامي نكون وصلنا لا فان ديال ليستوار. باش ما نكذبش عليكم اساك فوا كنسالي ليستوار ولا كنخدم مع شي اليف ولا شي حاجه كيبقى فيه الحال على اونتيغون سامتوش هاد ليستوار فيها ايغالمون بزاف ديال لي سوجي نقدروا نخدموا عليهم. بونور، سويسيد، ساكريفيس، بزاف ديال لي سوجي اللي نقدروا نخدموا عليهم غير من انتيغون. سيتادير كو الا تعطاكم شي سوجي عنده علاقه بسويسيد، عنده علاقه بالبونور، عنده علاقه ب بريفيريفو افوار اون سور كوم اسمان ou une sœur comme Antigone. يعني كاين des exemples que vous pouvez extraire من le roman اللي تقدروا تستشهدوا بهم في le texte argumentatif ديالكم. Comme ça, vous allez enrichir la rédaction ديالكم وغادي يبون ان شاء الله مزيان. Sur ce, je vous souhaite un très bon courage les amis. N'hésitez pas à me laisser un commentaire فيه que ce soit les questions ديالكم, les demandes ديالكم, etc. Et je vous dis à très bientôt. Bye bye.